بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان سبحان الله سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان سبحان الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والحمز والعصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان